سموحه، عايز تعملي الوان ايه؟ فواتح يا رهان. ايوه، ايه تاني؟ فواتح يعني فواتح ايه؟ فواتح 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 فواتح. عايزه لوك جري؟ اه. طب ما نهدي الدنيا شويه. لا مش عايزه هيلز. ليه؟ لا مش عايزه هادي. واللينزز عايزه لونها ايه؟ برضه فواتح؟ تطلع هاديه. سموحه هتضرب فوق. ماشي، وايه تاني؟ والروج برضه الروج ايه؟ مش هادي، عايزاه برضه. وعايزه استراس؟ يعني فواتح وجليتر واستراس هيبقى كتير قوي. مش كتير عليا. مش كتير. طب قولي انت جايه لي منين؟ من بولاق. من بولاق. اجدع ناس. ماشي، عايزه حاجه تانية؟ مستعده يا انسه تشوفي نفسك؟ شوفي نفسك قولي زي ما كنت حابه ولا لا. ايه القرف ده؟ نعم؟ ايه القرف ده؟ ده قرف؟ قرف. ليه ان شاء الله؟ قرف. ايه اللي قرف فيه؟ هو كله قرف. عايزه امسحه. تمسحي ايه؟ تمسحي الميك اب؟ ايه اللي مش عاجبك فيه يعني؟ كله مش عاجبني. ايه اللي مثلا مش عاجبك فيه حاجه؟ كله مش عاجبني. كله مش عاجبك؟ ما فواتح زي ما انت ما طلبتي. عايزه افتح من كده. افتح من كده ايه؟ افتح. احط لك سبوت؟ ايوه. لا بجد والله. اعمل ايه يعني تاني؟ مش ماليش فاهمه. دعوه بقى، اتصرفي. اتصرف اعمل ايه يعني؟ مستحيل. همسح الميك اب، مش هعمل ميك اب تاني. قومي تروحي. مش هديكي فلوس. مش عايزه فلوس. خلاص بس. يلا خلاص قومي، مع السلامه. مع السلامه.